Center of Mass، مركز الكتلة. أصل مركز الكتلة: افترض إن لدينا العدد n من الأجسام الموزعة في الفراغ، بالتالي هيكون في عدد n من الكتل من متجهات الموضع اللي بتوصف موضع كل كتلة. ولكن دلوقتي هنفترض إن عندنا 3 كتل بس زي ما موضح في الرسم. M1 تبعد مسافة R1 عن نقطة الأصل، M2 تبعد مسافة R2، و M3 تبعد مسافة R3. نفترض إنهم بيتحركوا نتيجة قوة الجاذبية، بالتالي كل جسم فيهم هيكون له عزم. طيب إحنا عاوزين نقطة واحدة تمثلهم هما التلاتة، بالتالي النقطة دي هيكون العزم بتاعها بيساوي مجموع العزوم للتلات نقط، والنقطة دي هنرسمها باللون الأحمر، وبتبعد عن نقطة الأصل مسافة كابيتال R. أما قانون عزم الدوران فهو بيساوي القوة في المسافة ما بين القوة والنقطة اللي بيحصل حواليها الدوران اللي هي هنا نقطة الأصل، والعجلة A هتساوي عجلة الجاذبية. ولما نساوي العزم الخاص بمركز الكتلة بمجموع العزوم لبقية النقط ونقسم المعادلة على عجلة الجاذبية لأنها متساوية في الطرفين، هتكون المعادلة بالشكل ده. ثم تصبح المعادلة بالشكل ده حيث الرمز سيجما هو رمز لعملية الجمع. دلوقتي هنخلي كابيتال R في طرف لوحدها، والكابيتال M هنا هي الكتلة الكلية للأجسام. الكابيتال R وكل متجه R ليهم 3 مركبات في الاتجاهات التلاتة X Y Z، بالتالي أقدر أشيلهم وأعوض عنهم بمركباتهم، وكده مركبة كابيتال R في الاتجاه X هتساوي مجموع مركبات X للأجسام، ونفس الشيء للواي وللزد. مركز كتلة الجسم الصلب: الجزء اللي فات كان عن مجموعة من الأجسام المتباعدة عن بعض، لكن دلوقتي هنحسب مركز كتلة الجسم الصلب بحيث تقدر تتخيلوا إن مجموعة من الكتل الصغيرة لكن متلاصقين بحيث تتعامل معاهم على إنهم جسم واحد. الجسم ده هتكون كثافته بالشكل ده حيث إنها بتساوي الكتلة على الحجم، وأقدر أعرف الكثافة بالشكل ده. وعاوز أحسب الكتلة بدالة الكثافة، فهكامل تكامل ثلاثي للكثافة بالنسبة للحجم زي ما وضحت من شوية. قانون مركز الكتلة بالنسبة لمجموعة من الأجسام هنشيل عملية الجمع ونعوض مكانها بالتكامل. طيب ليه بدلنا الجمع بالتكامل؟ ببساطة بنستخدم الجمع لو هما مجموعة من الأجسام المتباعدة، يعني الكتلة مش متصلة في الفراغ، لا هي متقسمة أجزاء ومتباعدة زي ما شرحنا من شوية. لكن دلوقتي عندنا جسم صلب كتلته متصلة وعارفين كثافته، فلازم نستعمل التكامل. دلوقتي نرجع لآخر معادلة وقفنا عندها، هنلاقي إن المقام بيساوي الكتلة الكلية، وهتكون المعادلة بالشكل ده، والدي ام بقت تساوي الرو بالدي في من قانون الكثافة اللي قلت عليه من شوية. كده ده قانون مركز الكتلة. هنطبق نفس الشيء بخصوص المركبات التلاتة X Y Z، وهتكون المعادلات الخاصة بيهم بالشكل ده.